عليكم، كيف دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم في الفيديو اللي قبل خدمنا البروراتا كيفاش نحسبوها بالفورميل والريزولطا. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدم اكزامبل بالنسبه للديكلاراسيون ديال التيفيا والجورنال. يعني ملي تخرج لينا الديكلاراسيون كنديروا الديكلاراسيون وتتخرج لينا التيفيا دي ولا كريدي دو تيفيا، يعني بالبليس ولا الموا، تيطلبوا منا باش نخدموا الجورنال. اليوم غادي نخدم الجورنال بالنسبه للتيفيا دي والكريدي دو تيفيا، حتى هو غادي نقول لكم كيفاش كتكون ليكريتور ديالو. المهم نبداو بواحد ليكزامبل بسيط. عطينا لي زيليمون تيفيا فاكتوري وتيفيا ريكوبيرابل وكريدي ديال التيفيا ديال الشهر اللي قبل. عطينا لي مونطو بالنسبه للتيفيا فاكتوري 300,000 درهم، تيفيا ريكوبيرابل 160,000 درهم وكريدي دو تيفيا 20,000 درهم. طالبين منا ايطابلي لا ديكلاراسيون دو تيفيا. المهم اول حاجه نديروها هي لا فورمول. اول حاجه هي التيفيا فاكتوري ديال داك الشهر اللي خدامين فيه ناقص تيفيا ريكوبيرابل ديال داك الشهر ناقص كريدي دو تيفيا اللي كان عندنا ديال الشهر اللي قبل. المهم نطبقوا في هاد ليكزامبل. عندنا اول حاجه تيفيا فاكتوري عندنا 300,000 درهم ناقص عندنا التيفيا ريكوبيرابل 160,000 درهم وعندنا كريدي ديال التيفيا ديال الشهر اللي قبل من هاد الشهر اللي خدامين فيه حنا هو 20,000 درهم. غنحسبو 300,000 درهم ناقص 160,000 ناقص 20,000 يعطينا 120,000 وغتخرج عندنا بالبليس. دونك عندنا التيفيا دي كون خرجت لينا بالموا غتكون عندنا كريدي دو تيفيا. ملي تخرج لينا التيفيا دو تيقولوا لينا تيطلبوا منا لي زيكريتور كونطابل. المهم غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو كيفاش كنديروا ليكريتور كونطابل بالنسبه للتيفيا دي وكيفاش كنديروا ليكريتور كونطابل الا كانت عندنا كريدي دو تيفيا يعني خرجت لينا بالموا. المهم بالنسبه لليكريتور ديال الجورنال تنديروا ديما اول حاجه لا دات تكون ديما قبل من 20 في الشهر اللي من مورا داك الشهر اللي خدامين فيه. بحال دابا حنا خدامين مثلا خدامين في يناير، تنديروا في لا دات الشهر اللي من موراه يعني فبراير. المهم حنا في ليكريتور عاديه ديما بحال مثلا كانت عندنا شي لوبيراسيون ديال الاشا ولا ديال الفونت تتكون تيفيا ريكوبيرابل في الديبي والتيفيا الا كان عندنا الفونت كتكون تيفيا فاكتوري في الكريدي. المهم في هاد ليكريتور كونطابل ديال الديكلاراسيون تيوقع العكس بحال شكل الغوتور ديال المارشانديز، يعني كتولي عندنا تيفيا فاكتوري في الديبي وكتولي عندنا تيفيا ريكوبيرابل في الكريدي. تيفيا فاكتوري في الديبي 44 55 عندنا 300,000. عندنا التيفيا ريكوبيرابل هنا في الكريدي كتولي عندنا في الكريدي 160,000 وعندنا تيفيا دو اللي خرجت لينا بالبلوس كتكون تيفيا دو هنا في الكريدي ديما نفس الكريتير 120,000 خرجت لينا. وكنزيدو هنا الكريدي دو تيفيا الا كان عندنا شي كريدي ديال التيفيا ديال الشهر اللي قبل تنحطوه هنا. عندنا هنايا 20,000
الموا اللي قبل 20,000. نديرو لي كود هنا 34 55. عندنا التيفيا دي 44 56. عندنا كريدي دو تيفيا 34 56. المهم الا جمعنا التوتال هنا 160 بلس 120 بلس 20 غيخرج لنا ليكيليبر. المهم هذه هي ليكريتور. بالنسبه ملي كتكون عندنا التيفيا دي يعني غادي غنخلصوا للدوله. دونك في المعطيات كيكونوا عاطينكم باش غتخلصوا لا بنك ولا لا كيس على حساب. هنا نفس لا دات تكون افون 20 في الشهر اللي من مورا هذا كنديروا التيفيا دي حتى هي اللي غادي نخلصوها في الديبي، وكنديروا باش غادي نخلصوا واش لا بنك ولا لا كيس يكونوا عاطينكم. المهم انا ندير لا بنك. كنديروا المونطو اللي خرج لينا 120,000 في الديبي، وكنديروه في الكريدي تيفيا دي 44 56. عندنا لا بنك 51 41. المهم هاد لي كريتور كيكونوا بالنسبه للتيفيا دي. لا خرجت لينا كريدي دو تيفيا يعني بالموا تتكون عندنا هاد لي كريتور بوحده. هاد لي كريتور الثانيه ما تتكونش عندنا حيت حنا اصلا ديجا خاسر لينا بالموا، خارجه لينا بالموا يعني ما عندنا ما نخلصوا. ملي كتكون تيفيا دو عاد كتكون هاد لي كريتور الثانيه. ملي كتكون عندنا كريدي دو تيفيا بالموا كتكون اوكا كريتور بالنسبه للثانيه. المهم الاولى في لي كريتور الاولى كتكون عندنا التيفيا فاكتوري في الديبي، وعندنا التيفيا ريكوبيرابل في الكريدي. هاد التيفيا دي ما كتكونش لا كان عندنا شي كريدي دو تيفيا يعني الشهر اللي قبل بحال هذا 20,000 كنحطوها حتى هي في الكريدي. يعني كنحطو التيفيا ريكوبيرابل كريدي دو تيفيا ما كتكونش هاد التيفيا دو. وبالنسبه لهاد الشيء اللي خرج لينا هنا اللي خرج بالموا تنحطوها هنا، كنحطو التيفيا فاكتوري وكنحطو كريدي دو تيفيا هذيك اللي خرجت لينا بالموا هنا في الديبي. وفي الكريدي تيكون عندنا غير تيفيا ريكوبيرابل وكريدي دو تيفيا اللي كان عندنا ديال الشهر اللي قبل ما كانش كتكون غير تيفيا ريكوبيرابل بوحدها. المهم انا غنعاود لك كريتور مره اخرى. الا كانت خرجت لينا بالموا كريدي دو تيفيا كتكون غير كريتور وحده وما كتكونش هاد الثانيه. وهاد لي كريتور اللي كتكون تيفيا فاكتوري في الديبي وكتكون تحت منها كريدي دو تيفيا يعني هذيك اللي خرجت لينا بالموا حتى هي في الديبي. وفي الكريدي كتكون تيفيا ريكوبيرابل هادي وكتكون كريدي دو تيفيا الا كانت عندنا ديال الشهر اللي قبل ما كانش كنحطو تيفيا ريكوبيرابل بوحدها وغادي يخرج ليكيليبر. المهم هادو هما لي زيكريتور تقريبا. تيفيا خدمت فيها 3 لي فيديو وشرحت فيها كل شيء تقريبا اللي ممكن يتحط، يعني كاع النقاط المهمه ولا لي زوبيراسيون اللي مهمين خدمتهم في هاد لي فيديو. في لي فيديو الجايين غادي نخدم ليس، يعني ليس طويل بزاف غادي ندير فيه لي فيديو بزاف. لي فيديو الاولين غادي نشرح لي كونديسيون ديال ديديكتيبل و نو ديديكتيبل و امبوزابل و نو امبوزابل. من بعد غادي نخدم لي زيكزيرسيس بالكوريكسيون ديالهم، وكنتمنى ان شاء الله تفهموني. يلا نخليكم تلقاو في الفيديو الجاي.